في يديا. اويلي، استغفرت الله العظيم. هذه ملي كتلبس كتركبي فوق الموتور، ملي كتركب فوق الموتور، اش غنقول لك؟ راه ما تعرفهاش، ما تقولش هذه مرتي، راه عاود الشرقي صافي مساج. لا، ديال الترويض. لا، ما كاينه السياله، صافي كتكون ديك الرشمه هنا، عرفتوها كحله، لا ديك ما كايناش، صافي. عندك تكوني تاتي مزوجه وديري المشاكل. لا، عمري ما تزوجت والله. ولا عندك شي صاحبك شي شمكار ولا شي حاجة يجي تلقى لي شي نهار؟ لا. هنا قولي لي. ما كنتصاحبش والله، ما كنتصاحب. اييه. السلام عليكم. الكاميرا ديالك. السلام عليكم. عليكم السلام. اختي، عندك شي ضبابه في التليفون، ما فهمتش. هذا الضوء دابا مزيان؟ تحاولي من ديك البلاصه، تحاولي. دابا؟ اه، دابا مزيان. حطي اختي التليفون ديالك، حطي. اسمح لي، دابا مزيان؟ اسمك الله؟ ملاك. واختي، فرقي عليك ديك التليفون، الله يرحم لك الوالدين. انا فارقه. اسمك الله؟ ملاك. مالك؟ مالك، شحال في عمرك؟ عمري 20 عام. مالك مقلقه؟ تلقاش. ملاك 20 عام، فين ساكنة؟ ساكنة في الرباط. ملاك 20 عام في الرباط، مزوجه، مطلقه؟ لا، ما عمري تزوجت. عندك تكوني تاتي مزوجه وديري المشاكل. لا، عمري ما تزوجت والله. ولا عندك شي صاحبك شي شمكار ولا شي حاجة يجي تلقى لي شي نهار؟ لا. هنا قولي لي. ما كنتصاحبش والله، ما كنتصاحب. اييه، ما كتعرفي حد؟ ما عمرك عرفتي حد؟ لا. هما اللي انا اللي شجر في راسي، كاين شي واحد ما كيعرفش شي ما واحد. كنتصاحبش والله، ما كنتصاحب، ما عنديش ما تصاحب. وشنو درتي؟ ما درت والو. ما عمرك عرفتي شي واحد؟ كنعرف دراري، ماشي ما كنعرفهمش، كنت كنتصاحب. اش كديري؟ كنت كنتصاحب شحال هادي، ولكن دابا شي عام ما درت شي relation. وشنو تديري؟ خدامه. لا، قلتي ما تصاحبتش، وشنو درتي؟ ما عمرك تعرفتي شي واحد؟ تعرفت، كنت معرفة على واحد الدري وصافي، كنا نتزوجوا، ما كملش، صافي هو مشى في طريق وانا مشيت في طريق، الله يسهل على كل واحد. ما عمرك ما تزوجتي؟ لا. عزبه؟ اه. كتقراي، كتخدمي، اش كديري؟ لا، خدامه. اش كتخدمي؟ دايرة داكشي ديال l'esthétique. مزيان، خدمة. دايرة l'esthétique. مزيان. make-up artist و massage médical. اشنو هاد اللي خرا قلتي؟ massage médical و make-up artist و l'esthétique. المساج. لا، ديال الترويض. ماشي المساج. اه. ماشي المساج اللي في بالك، المساج ديال الترويض. انا كنهضرك على الترويض، انا ما واخا. قولي لي، كتكمي، كتشربي، كديري الشيشة، الكارو؟ لا، كنديرها ال vape. vape. كتصلي ولا ما كتصليش؟ لا. كنت كنصلي وكنقطعها بعض المرات. واخا، هاد السيد اللي باغا تزوجي به، شحال خصو يكون في عمره تقريبا ما بينه وبين؟ ما بين 28 عام، 31. ما بين 28 عام 31 عام، وشنو؟ اصلا ما عنديش مشكل في العمر انا. يكون انت كبير 50 عام؟ لا. ايوا خصو يكون عندك مشكل في العمر، شحال تقريبا؟ Maximum 35، 38. 35، 38. وشنو المواصفات اللي بغيتي في هذا الراجل؟ ولد الناس المهم عندي يكون ولد الناس، ما عنديش مشكل في الشكل. يكون خدام، ما خدامش ماشي مشكل؟ لا، يكون خدام ضروري، ما انا نصرف عليه. ايوا هضري، قولي شنو خصو يكون. يكون خدام، يكون ولد الناس، يكون باغي المعقول. هاكا في الاول قلتي من 28، من بعد قلتي 35، ما فهمتش. ما عنديش مشكل انايا في العمر، المهم ما يكونش داك 40 عام، 50 عام، ال maximum 35، 38. ال maximum 35. اه، 38، ما عنديش مشكل. 38. المهم ما يكونش فيه 40. واخا، مزيان. واخا، شكون اللي مهتم بهاد السيدة ملاك؟ كتقلب على شي راجل معقول ما بين 28، 38 ال maximum كاع. ما بين 28 38. يلا شكون اللي مهتم بها يكتب. محمد طلعني، طلعت، طلعني هاكا. يلا شكون اللي مهتم بهاد السيدة ملاك؟ شوفوا هاد السيد هذا. السلام عليكم، السلام عليكم. اجي واحد ال bloc، هاك واحد ال bloc. يلا دور قلب على راسك، جري. ارى لي شي راجل كيهضر كيهضر، ما تعطلعش شي مونيكا ساكته. حنا السيدة باغا راجل تيتكلم تيدوي، عنده شخصية وكيتكلم وكيهضر. شي مونيكا بحال هذا ما يبقاش يجي عندي. السيدة تتقلب على راجل ما بين 28 38 عام. طلع اخويا برونو فرنانديز. السلام عليكم. هذا ما عنده réseau، هبط في حالك. ارى لي شي راجل معقول. واش تي واشمه ولا شنو واشمه؟ اه. ياك ما واشمه؟ عندي وشمه وحده. كي دايرة؟ في يديا. اولي استغفرت الله العظيم. الغلط ديال الصغر غلطنا. غنحيدها، بغا ندير لها ليزر، كندير لها حصص دابا. درتي هذاك ديال بصح نيت؟ درتي هذاك ديال بصح؟ اه. هذا ما كيتحيدش. كيدير لي ليزر لا كيتحيد. الو السلام عليكم. شوف دابا هذا ساكن في باريس وما عندوش ال réseau. ها هو في باريس، هو في باريس وما عندوش ال réseau. يلا تخيل معايا. السيدة تتقلب على راجل ما بين 28 عام 38 عام. بلاتي يلا اللي عنده ما بين 28 38 يكتب مهتم. نشوفوا هاد السيد هذا. يلا شكون اللي عنده ما بين 28 38؟ كتعرفي طيبي شوية؟ كنعرف نطيب. كتعرفي طيبي؟ كلشي، اي حاجة باش نطيبها كنطيب. بحالاش؟ ما كنعرفش نطيب غا كسكسو ورفيسه، جوج حوايج اللي ماشي ما كنعرفش نطيبهم، عمري ما جربت نطيبهم. هاكاك حادقه شوية، كتنقي في الدار وهذا تصايبي تقادي. الله دوري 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 نشوف. بلاش نقلب الكاميرا، باش نقلبها. انت عاد دوري ليه زنفارتها وصافي. بارك لا نقية والله تنقية بالله. انت فين ساكنة؟ هادشي في المغرب؟ هادشي في المغرب؟ في المغرب. خير موجود. يا سلام. ديري نشوف الكابينه. انا الكابينه ديال المراة هي اللي بغيت نشوف. ملي كتشوف الكابينه نقية تعرف المراة نقية. انا بغيت نشوف الكابينه، ديري الكابينه نشوف. انا ديما المراة شوف الكابينه، لقيتي الكابينه نقية عرف المراة نقية. الا ما كانش ديك السياله لا دوري الكابينه، دوري الكابينه، كابينه تقبل الكابينه. صافي لا ما كايناش السياله صافي، كتكون ديك الرشمه هنا عرفتوها كحلة، لا ديك ما كايناش صافي كحلة، لا ديك ما كايناش صافي. رجعي بلاصتك. لا نقية الدريه ما كاينش فيها مزاح. اراو لي شي ولد الناس ما بين 28 عام 38 عام يكون مهتم. طلعني. ماشي مشكل، واخا تكون عندك 25 عام ما عنديش مشكل. واخا تكون عندك 25 26 ماشي مشكل، المهم يكون هو عقلو كبير، ما بقاتش في l'âge، بقاتش لازم يكون عقلو كبير. اللي عقلو كبير يكتب. لا السلام عليكم. انا ندير كاميرا، انا ندير كاميرا. خويا عقلك كبير. لبس حوايج. عقلك كبير ولا لا؟ لا كبير هو. يلا يلا دير. مسح لي الكاميرا، رجعتي لبلاصتك. كتكمي انت؟ والله ما كنكمي، عندي غلطه ما كنكميش. دابا مزيان. كتصوتي فيها. بلاتي. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. سميت السمك. حمزة. حمزة. حمزة، شحال في عمرك؟ 35. 35. قول لي قول لي انت فايت مزوج؟ لا. ما باقي. عمرك ما تزوجتي، عازب؟ عمري. تا زعما اش كدير في الحياة ديالك؟ عندي خديمتي، عندي بخير الحمد لله، يسر. اشنو كتخدم؟ شنو؟ انت نقول لك شنو كندير. انستغرام تشوف، ولكن ما بغيتش ندير publicité. لا لا، قول لي. هذيك شنو باش نقول لك شنو كندير. قول لي. كنصايب المرايات و les cabines ديال الزجاج وداك الشيء. OK، مزيان، الله يسهل عليك. كتكمي؟ كتشرب؟ امين. كنكمي. شنو قلتي؟ الله يجعل البركه. طاب لي بيتين. مرحبا، والله الا مرحبا. الله يحفظك، شكرا. كتصلي؟ كنصلي. يلا هضر مع سيده. فين اختي؟ ça va، كلشي مزيان؟ قولي لا خويا. كلشي مزيان. ما سمعتش واحد l'annonce يديك ديالك، انا يلاه من فوق دخلت غير ودوي. دابا. ديك الحمد لله. قلت لك كاع ما سمعت l'annonce ديالك، يلاه دخلت غير دابا. مالك، في عمري 20 عام، ال domaine ديالي l'esthétique و make-up artiste و massage médical. متشرفين اختي، متشرفين. فين كتسكني؟ انا بلاصة في كازا. كتسكني في كازا؟ لا، رباط. كازا؟ لا، رباط. فين اختي؟ متشرفين. شنو هو أنت في الطلب كازا؟ ديالك؟ انا في كازا. نقول لك البلاصة في كازا خير. لا، ماشي ضروري. صافي. شنو هما الشروط ديالك اخويا؟ انا بغيت شي دريه بنت الناس، صافي، ما بغيت والو. بنت الناس، راك تحتي بنت الناس. وتا هي طاحت ولد الناس. راه الدار تبارك الله، شتي دارها كي نقيه، هي نقيه، بنت الناس، معقوله، باغا الزواج. انت واش باغي تزواج ولا لا؟ لا لا، والله حتى ناوي الزواج، ناوي المعقوله، فقيه. بالمعقول. كنت ناوي المعقول كاع ما نصيفط لك وكاع ما نطلع معاك كاع اصلا. ها وشنو هما الشروط ديالك؟ عندك شروط ضروري نهار غتزوج بهاد المراة؟ واش غتبغي تخدم ولا تجلس في الدار؟ ودابا هي كتقول لك هي عندها سميتو الخدمة ديالها، كدير make-up artiste. اه، يعني غتخليها تكمل خدمتها ولا غتبغي تجلس؟ انا ما عزيزش عليا المراة تخدم، بغيتها تريح في الدار. قابله ولا ما قابلاش؟ قالت ال projet ديالي ما يمكنش نجلس من الخدمه، باغا انت نخدم. دابا كتقلبي على راجل اللي يعاونك انك تبقاي خدامه، ماشي جالسة في الدار. ما عنديش مشكل، ما يعاوني ما نعاونو. المهم انا ضروري نخدم لحقاش كنصاوب ال projet ديالي، ما يمكنش. ماشي غيعاونك باش في شي حاجه، يعني غيكون مساندك في الراي انك يخليك تخدمي، ماشي عندوش مشكل. هو زعما يدعمني. هادشي اللي كاين. ما انت ضروري المراة تجلس في الدار؟ لا، ندعمها، انا ما عنديش مشكل، بغاتني ندعمها ندعمها. باش غتدعمها؟ ديالها بنوتة؟ ندعمها. اييه، اجي انت هنا، فين مشيتي؟ ايه. عيد عليا الزعتر ديال الكلاب ديال الويل. انت ما تصيط عا كلب كيلحس، الله يلحس لك. انت دابا ماشي مشكل المراة تخدم، ما عندكش مشكل المراة تخدم؟ ما عنديش مشكل، الا بغات تكمل خدمتها خليها، ماشي مشكل، مرحبا. هاكاك، ايوا وانت بالنسبة لك المراة ماشي مشكل الا خرجات مثلا، يعني انت تبارك الله السيدة راه ماشي قلي ولا رقيوقه، تبارك الله السيدة راه gabarit. شحال فيها في الطول، شحال؟ متر 65. يعني انت لا، واش انت ما عندكش مشكل زعما ما ديرش الزيف وما تلبسش المستور؟ لا لا، تلبس بقى ما تلبس، خرج هكاك ما يمكنش. اه. ضروري تستر شويه، ضروري تستر، أو. تخرج بحال ما هكاك. وكنهضر مع، واش هي كتخرجي بحال هكا؟ لا، ماشي بحال هكا، هو اللي اكثر منها. كديرو. واش كتخرجي هكا ولا اكثر منها؟ لا لا، تقريبا ما كنت ماشي بيجامه يعني. تقريبا كيفاش كتلبسي تقريبا؟ كلبست جين، كلبست les hautes، وكنلبس. دابا مثلا لا دخلت ال profil نقدر نشوف كيفاش كتلبسي؟ اه، دخل شوف. اي باش نرد عليك واش تناسبك ولا لا. بلاتي. بلاتي نشوف هاد السيدة هادي كيفاش. بلاتي. الله يسامح رفقي، الله يسامح. هي كتلبس اللبس ديالها، ماشي باش نكون معاك واضح، هي لبسها تقريبا بحال هكا باش نجيك الاخر. مناسباك بالنسبة لك انت ما عايش؟ سولها هي واش انا مناسبة ولا لا، بعدا سولها هي، انا بغيتها. عارف هي بينك وبينها، اش نقول لك انا؟ اش بان لك انت؟ سميتك مالك بعدا؟ آه. واش بان لك؟ لا قولي شنو واش بان لك انت دابا؟ اللي بان لك بان ليا. لا، وراه خصك تقول الراي ديالك، واش انت السيد عجبك، ارتاحيتي ليه، بغيتي ما بغيتيش، normal راه زواج. انا ساكن مع داركم؟ ساكن، باقي ساكن مع دارنا. وانت ساكنة مع داركم؟ مع دارنا. بحالي بحالك، بحالي بحالك. ساكنة مع ماما. الله يخليها لك. دابا قولي شنو الشروط ديالك انت؟ الشروط ديالي ما عندكش مشكل زعما فهمت نسوق الموطور، لحقاش عندي موطور. ما عندكش زعما؟ ماشي مشكل الموطور، ماشي مشكل. ça dépend الموطور كيدير. راه شيف. لا ما شفتوش كاين. عندي SH. هذا شوف، هذا اللي كتصيفط البطاطا، ما شتيش راسك بانك من التحت الا قلبتي كيلوط من اللور غتحس براسك خريتي. راك عيطتي بزاف، ضربتي بطاطا وحده بغيتي تضحك وبارك، حتى تعاودها مرة اخرى غير bloquer زبور. فين هو عندك هاد ال SH؟ عندي راه هو الزرق ماشي البيض. واش شتو اللي فيه 8 باء. عندي البلاكه كازاويه حي حساني، قال ياك 8 باء. ناري ملي كتلبس كتركبي فوق الموتور، ملي كتركب فوق الموتور اش غنقول لك؟ راه ما تعرفهاش، ما تقولش هذه مرتي، راه عاود الشرقي صافي. انت مالك لابسه ديك اللبسه بحال هكاك؟ ما بقاتش وانت مشات. oui واش كيعجبك تلبسي بحال هكا؟ لا ضروري دابا بنت تكون راكبه في SH خصها تلبس، فهمتي، لابس حتى لبستي شي لبس كليميني غيديوك انت وموطورك. هادي معقولة هادي صراحة. انا بعدا دوزي بعدا حدايا عندنا البنات قلال، ما كاينش. انا دوزي حدايا بالنسبة لي قليله بزاف. انا دوزي حدايا بهاد اللبسه نضرب لك السلام. لحقاش شحال من بنت عندها موطور وكان كتاخذ شي SH، ما عمر طاحت هاد الفكرة ديال ال SH، فهمتي؟ ما عندناش حنا في الرباط، كازا عندهم، حنا الرباط لا قلال، راك عارف الرباط قلال بزاف، قليله بزاف. ولا لبست شي لبس كيليميني راه يخطفوني انا وياه، غنمشي انا وياه ما غيدوش غير هو. انت ساكن مع داركم؟ ساكن مع دارنا. وانتيا؟ انا ساكنة مع دارنا، ساكنة مع ماما. عمك وباك فين هو؟ بابا ساكن في دارو. مطلقين؟ لا. وشنو؟ مدابزين ماما بدارها، انا جالسة معاها دابا، ما كنجلسش مع بابا، كنجلس مع ماما. هاكا. ايوا دابا كي غيدير يخطبك هو؟ ملي يخطبنا راه غيتجمعوا، راه ضروري غيتجمعوا على وديش، يمكن انا ما يمكنش انا نسكن مع دارهم. هذا هو المشكل. ما نقدرش نسكن مع دارهم. اشنو غادي انت دابا؟ عندي الدار، كاينه الدار. ديال من؟ ديالي. ومني سولات قلتي لها ساكن مع دارنا؟ انا دابا مريح مع دارنا، ما يمكنش نمشي للدار فيها بوحدي، باقي ما مفرشه. اذا عندك الدار ديالك؟ اه. شحال فيها مترو؟ في 84. ايوا مزيانه مزيانه. ما عنديش مشكل، ما كاينش شحال فيها من مترو، واخا يكون فيها غير بيت، المهم انا دارهم ما نقدرش نسكن معاهم وصافي، حتى ما غاديش ناخذ راحتي، ما غنلبسش شنو بغيت، ما غناخذش راحتي بزاف ديال الحوايج. واخا. وبالنسبة للصداق شحال طالبه لي في الصداق؟ داكشي كيبقى مع دارنا. لا ماشي مع داركم. غنمشي في التقاليد ديال شوفي انت اللي كتقري داركم غيقولوا غير اللي بغيتي انت. شحال طالبه لي في الصداق؟ هنا خصو يتفرق كلشي. ما نقدرش نقول شحال طالبه على حساب كل هو. تقريبا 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 تقريبا. ايه تقريبا، حنا ما قلناش تقولي بصح، ايه تقريبا زعما مثلا الطريق مليون. مزيان والله. الا شوف انا عرفتها بنت الناس، عرفتي فاش عرفتها بنت الناس؟ فاش قالت لك انا واخا يكون عنده عبيت وكوزينه عرفتها بنت الناس. صافي. واش وحده والله فقيه، واش شوف وحده فقيه، ال SH حتى هي راكبة طاحت في ولد الناس. واش وحده عندها ال SH كتركب فيها غتوحل معاها؟ ما توحلش معاها. الدريه راه الحمد لله مدوزه الحياة ديالها ومدوزه هذا، وكتعرف هنا وتعرف هنا، ما عندهاش مشكل. ماشي يلا غتبدا الحياه. انا ما يلا غاديش حتى انا ما تلقاش معايا مشكل، غرام ديال المشكل ما تلقاش معايا. ايوا اش بان لك بنتي؟ صافي. ها؟ صافي. توكلي على الله. شكرا. يلا دير لها والله abonner. الا اخويا. شوف الفقيه، ها هي. ديري ليه تاتي abonner. تقريبا اجي نقول لك شحال ديال الوقت باش تتعرف عليها باش تخطبها؟ même pas شهر. صافي، شهر ديال في الغرض. الهضرة ان شاء الله باذن الله. اها، يا بلاتي ندير واحد التصويت نشوفوا الجمهور شنو رايه. اللي قال هذا الزواج هذا غيمشي بعيد يبتسم، اللي قال غيمشي للمحكمة يبكي. يلا بلاتي نشوفوا الجمهور اش غيقول. اي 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 اي، لا، الاغلبية مبتسمين لكم. الله يسهل امركم والله يعاونكم. امين امين، الله يحفظك لينا. يلا تهلاو في راسكم. السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم، بسلامه بسلامه بسلامه. عليكم السلام. تفضلي، كاميرا ديالك. انت فايته طالعه؟ لا، عمرني ما طلعت معاك. طلعتي طلعتي طلعتي. لا لا، والله عمرني ما طلعت معاك الصراحة. طلعتي، نقول لك طلعتي طلعتي. قسما بالله عمري ما طلعت معاك. غادي طلعتي ولا ما طلعتي؟ كنحلف بالله عمرني طلعت معاك. طلعتي انت، طلعتي. والله قسما بالله، الله يرزقني في حياتي عمرني طلعت معاك. اول مرة غنجرب، اول مرة وانت ايوا. تقبلني. كتشابهوا، وليتو كتشابهوا الدريات ديال اليوم. والله انا طبيعية والله. ما كيتشابهوا. انا هادي طلعت معايا هادي. قسما بالله عمري ما طلعت معاك، الله يرزقني في امي مشى صحيحتي الا كنت كنكذب. وحطيت التليفون، حطيت التليفون. وين راح نحطو؟ اسمك الله؟ سميتي سناء. السنة شحال في عمرك؟ في عمري 25. 25 عام. فين ساكنة؟ ساكنة في الامارات. الامارات. قولي لي فايته مزوجه، مطلقه؟ لا، عمرني تزوجت. هاكاك معزبه؟ عزبه الحمد لله. مزيان. وشنو تديري في الحياة ديالك؟ انا خدامه. خدامه فاش؟ خدامه في الفندقه والسياحه، في اوتيل هنا في الامارات. هاكاك مزيان، الله يسهل عليك، الله يعاونك. امين يا رب. درتي شوية د الفلوس؟ انا يلاه دابا جات شي 5 شهور بحال هكاك، مازال. ايوا. مازال. ديري يلاه. الفلوس، ديري الفلوس وفرعيهم مزيان، فرعيهم. ان شاء الله. يشوفوك ديما راكبه في شي رونج، راكبه، فهمتي، ال sac ديال غوتشي. تهلاي في راسك، لبسي مزيان، فرعي ليا بنادم، فهمتي؟ ان شاء الله، داكشي اللي كنتمنى يا ربي. الله وبارك يرضي يا عليك. ربي. ها معلمه، قولي لي، كتكمي، كتشربي، اش كديري؟ لا، ما كندير حتى حاجة الحمد لله. هاكاك الحمد لله. كتصلي؟ الصراحة ما كنصليش بزاف، مرة مرة فاش كيضيق بيا الله عاد كنتفكر الصلاي. يا ربي تهديني. هاد المرة من يضيق عليك صوني ليا نجاوبك، نهضر معاك. صافي، ان شاء الله. غير فتحي ليا سميتو عليها باش عاودي لي شنو كاين، وديك الساعات ما يكون على الخير. والله انا في الغربة كيضيق بيا الله بزاف. ما عنده ما يضيق بيك، خاصني نوجهك، فهمتي؟ قولي لي، هاد السيد اللي باغا تزوجي بيه شحال خصو يكون في عمره؟ يكون بين 29 حتى ل 45 عام. ما بين 29 عام 45 عام. وشنو المواصفات اللي بغيتي في هذا الراجل؟ ولد الناس ومرضي الوالدين. ولد الناس ومرضي الوالدين، صافي. عندك حتى مواصفات اخرى؟ ما عندي حتى مواصف، يكون غير مرضي الوالدين اللي صافي. كان مرضي. اه، اش قلتي؟ قلت لك لا كان مرضي والديه راه حتى انا غيتهلا فيا ان شاء الله، وغيدير معايا داكشي اللي كيدير مع والديه. يلا خويا الظريف، طلع شي مرضي الوالدين ما بين 29 عام حتى لين قلتي؟ حتى ل 45 عام. يلا شوف لي شي ولد الناس ما بين 29 عام حتى ل 45 عام. يلا بسم الله. شكون اللي مهتم بهاد السيدة هادي؟ المعقول. شوفوا هاد السيد هذا طلع، هذا ما عندوش شخصية مسكين، طلع وهبط. هذا غتشد مو شي مراة في اخر ايامه. هادو اللي كيطلعوا كيهبطوا، هادو هما داك النوع اللي كتشدوا المراة، كتحيد ليه la carte، كتحيد ليه الفلوس، كتحيد ليه صوار الطوموبيل، كتعطيها فلوس القهوة ديال النهار. كيعجبوني دوك العيالات، كيعجبوني فيهم صراحه. برافو عليكم. زيدي وركي على مو وخرجي لمو الزيت العنكوريه. السلام عليكم. وعليكم السلام. دير الكاميرا ديالك. يا خويا دابا صيفط عليا. ديرها لراسك. ما عرفتش مين اخويا الفقي. انا ما كتعرفش تخدم بالتيك توك. ها هي. هادشي داخله خارجه. حط يديك، حيد يديك. فين كتمشي تخرجي؟ لا صافي اسمع ليا. جاوبيني. ما كندخل فين، ما عارفاش، اول مرة غندخل انا. الله. عيدي عيدي يديك، عيدي في غاده. السلام عليكم. وعليكم السلام. ها هي مشات. ها واش غدير الفقي؟ اباط الله يتبعك البلا. انت هو فردك الجمايع. سيدة طالعه جالسة مرتاحه، طلعتي انت يا ربي السلام. هذاك هو داك صاحبك، كتكون جالس بخير وعلى خير، عا كيجي كينوضو. بالسلامة، جالسين بخير وعلى خير. سما. عليكم السلام. كطلي من ال deuxième ولا؟ اه. جلسي، حاطي التليفون كاد معاك. انا حاطه التليفون. ما حاطاش. عرفتي شنو حاطاه؟ هي حاطاه، حطيت الشيء. والله ما يعني ما حطيته. عنديش فين حطيت شي علاش. حطيته الشيء، يعني حطيته، استسلمت منه، استلمت منه، تخلصت منه. طيب ماشي حطيته وانا شاداه، راك مازال شاداه. ولا حقاش ما عنديش فين حطيت شي علاش. غتجلسي في طبله، طبله كاينه، طبله عندك تما في قرعه الماء، ما كايناش؟ كاينه، حطيها وتكي على التليفون على القرعة. واش غنبقاو نشرحوا لكم ها يا شي سي حوايج؟ الفقي. شي حوايج راه باينين. وتبارك الله عندك الدار ديال لوكس، الدار باينة لوكس، تبارك الله زوينة. مبروك عليك الدويره. شكرا سي الفقي، الله يحفظك. ولكن ما بقيتيش تباني مزيان. مسحي الكاميرا. واش سي الفقي راه حقاش هنا كاين الضو، هنا كاينه البوله، هنا ما كاينش الضو. كتشبهي النزهه بدوام، عرفتيها؟ عرفتيها ما عرفتيها؟ لا ما عرفتهاش. وانت ما ماشي مغربية ولا؟ مغربية. سميتك؟ ايناس. ايناس، كتلعبي الجري ولا؟ شفتك طويلة كتجري؟ فين كتجري؟ في الدار. قول هذيك اللي كتعطيك الاجوبة تسكت. اسمك الله. ايناس. ايناس، شحال في عمرك؟ 21. 21 سنه. فين ساكنة ايناس؟ في المغرب. مزيان. فايته مزوجه؟ لا. مطلقه؟ لا. عزبه؟ عزبه. اش كديري في حياتك؟ كنقرا. فاش كتقراي؟ Économie. شحال من سنة باش تخرجي دابا؟ يلا اول سنة ليا، حقاش حبست قرايتي ورجعت عاوتاني. وشحال باقي لك؟ شعلي الضو، شعلي داك الضو. راه شعلات، راه شعلات، خلي، راه شعلات. شوفي تطفي. لا راه كاين الضو واحد اخر، الضو كل الدار كلها ضواو. قولي لي شحال، قول بلا تريح من فوق. ها؟ شحال باقي لك باش تسالي المدرسة؟ هذا هو العام الاخر. هاكاك. مزيان مزيان مزيان، الله يسهل عليك. يعني هذا هو العام الاول وهذا هو العام الاخر، ما فهمتش. لا حقاش انا كنت كنقرا، دخلت la fac من اول العام وحبست القراية، حقاش انا كنت مريضه. باش مريضه؟ الصرع. هاي ولا تكذب عليا. والله ما كنكذب عليك. يلا. M zéro، الله يحفظك. M zéro. نوريك الدواء باش تسيقني. هو اللي منشط لينا هذا ال live، هذا M zéro، الله يكبر به. تابونوا معاه الله يحفظكم الاخوان. واش نوريك الدواء سير فقير باش تيقني؟ ما تورينيش، غتورينا. ها انت وريتيني، اش غيزيدني ولا اش غينقصني؟ الله يرضي عليك. شوفي سمعيني مزيان. كنسمعك. قولي لي. شنو نقول لك؟ انت كتصلي ولا ما كتصليش؟ كنصلي. هكاك. هاد السيد اللي باغا تزوجي به شحال خصو يكون في عمره؟ 30 عام حتى ل 35 عام. ما بين 30 عام حتى ل 35. مزيان. شنو المواصفات اللي بغيتي في هذا الراجل؟ يكون طوال مني حقاش انا بنت طويلة. شحال فيك في طول؟ 70، انا في 70 متر. 70 متر. 70، هو يكون طوال مني. 70 متر. ضحكتيني. متر لا، يكون طوال مني بشي تكون فيه شحال شي فيك في 80 الطول؟ متر. شحال فيك في الطول؟ 70 متر. 70 متر. شنو انت برج خليفة؟ راه ما كنضحكش معاك. شحال فيك في الطول؟ صرف راه كنحشم. شحال فيك في الطول؟ 70. 70 متر. عمرك شي بنادم فيه 70 متر؟ منين انت فين ساكنة؟ السرقة لا فايقه، راني دايخه السرقة لا. انا ساكنة في شي فضاء اخر من غير كوكب الارض. والله حتى لا فايقه والله السرقة. واش الانسان شحال فيه في الطول؟ شحال كيف الانسان طبع الانسان؟ 90 maximum. هو جا حضر، جاك حضر، ما عرفتش علاش. علاش جاني حضر؟ انت غنوريها لك باش تشوفي. جاك حضر ما عرفتش علاش، هما قالوا لي هبطها. لا حول ولا قوة الا بالله. ما عرفتش شنو قلتي كاع انت شي حاجة. ما قلت والو السي الفقيل. انت شي انت كتجاوبني وانا انت كتسولني هي قالوا لي وانا هبط كنجاوبك. ايناس، شا ايناس خاصها تهبط. شي الله يعطوها ليا دابا. شي حنا كنهضروا معاك بالخاوي. شوف اش قلتي كاع انت. نعم الله شنو قلتي؟ نعم الله شنو قلتي؟ قال الصرع صافي نسى. شكون اللي باغا تزوج هنا؟ بلاتي نشوفوا شكون اللي باغا تطلع. طلعي اختي. السلام عليكم. وعليكم السلام. انت فين طالع ياك؟ لا، أول مرة. حطيت التليفون. قلت لك حطيت التليفون على قاعو ماشي بقى يشد. ما عنديش. ملي قلت لك حطيت التليفون درتي بها، درتيها بقيتي كاسه بلاصتك. حطيت التليفون fixé. واش كتسطاو علينا ولا؟ ها أنا. سميتك؟ سميتي آية. ما لقيتي ما تخشي ورا البوله، ندرق عليك بالشمس. اسيدي عكس البوله وجلستي. ها أنا. دابا. اسماك الله. سميتي آية. آية، شحال في عمرك؟ عندي 20. 20 عام. في ساكنة آية؟ ساكنة في الرباط. في الرباط. انت عمرك ما طلعتي؟ لا، أول مرة. هاكاك. آية 20 عام في الرباط. 20. فاش زيدتي؟ 2005. 2005. واخا، وشنو تديري في حياتك؟ حتى حاجة. ما كتقراي ما كتخدمي ما والو؟ لا. شنو قريتي في الحياة ديالك؟ خرجت من تاسعة. من التاسعة. هاكاك. وشكون اللي كيصرف عليك؟ الدار، والديا. اللي كيقول لي شوف حسابها، سير شوف حساب اختك، سير قلب على اختك وشوف الحساب ديالها كي داير، ودخل عند اختك الواتساب وقلبها، ودخل عند امك الواتساب قلب لها امك، قول لها امي معاهم كتهضري، وسير عند خواتاتك اللي كيجيبوا لك باش تكمي وقول لهم ملي كتجيبوا لي الكمايه وانتم ما خداماتش، انتم كتمشيوها للكابلاش كتجيبوا 1000 درهم 1500 درهم في الشهر، ملي كتجيبوا هاد الفلوس كاملة؟ فهمتي؟ راه خلينا نبقى نكسير عليكم، اقل قيلوا عليكم البشر، قيلوا عليكم عباد الله. شوف هذا، شوف هذا، شوف راسك، قلبوا من الداخل كي داير. قولي لي، انت فايته مزوجه؟ لا. عزبه. مزيان. وكتكمي، كتشربي، كديري الشيشة، الكارو، électrique؟ لا، غير الفيب. غير الفيب، زعما الفيب سهلة. الفيب شيشة ولا كارو؟ لا، شيشة. كتصلي ولا ما كتصليش؟ بعض المرات، يا ربي يسمح لينا. هاكاك. وهاد السيد اللي باغا تزوجي به شحال خصو يكون في عمره تقريبا ما بينه وبين؟ ما بين 27 28. ما بين 27 28، يعني صافي جوج عموره، ما كاينش ما بين واحد. 28. ها؟ 26 28. اه، وشنو المواصفات اللي بغيتي في هاد الراجل؟ يكون غير ولد الناس. لا، ولد الناس حنا عرفنا ولد الناس، شنو المواصفات اللي بغيتي في هاد الراجل؟ شنو الراجل اللي بغيتي تعيشي معاه؟ كيفاش داير؟ المهم على قد الحال وصافي. هضروا، علاش ما كتهضروش؟ طلقوا لسانكم شويه. اشنا هي المواصفات؟ انا دابا مطلعك في السبوره وكنهضر معاك، فهمت؟ انا كان عاطي عليا، قولي لي جوج كلمات ما كافيينش، غنعطيك zéro. شنو الراجل اللي كتبغي تعيشي معاه؟ كيفاش خصو يكون؟ اشرحي لي. يكون غير ولد الناس وعلى قد الحال وصافي، المهم عنده ما عندوش، بين وبين. والشكل ديالو كيفاش بغيتي يشوفك؟ تبغي الراجل قصير ولا طويل؟ لا طويلة ولا لا قصير. هاكاك. ويكون باللحيه ولا بلاش؟ شويه. شويه، هاكاك، مزيان. وانت بالنسبه لك تبغي الراجل ابيض، سمر ولا كحل؟ ابيض. سمر لا. وهادشي كله مخبياه؟ اه. اه، وشنو هما الشروط اللي غتشرطي على الراجل النهار الاول يموت المش؟ حتى حاجه. شوف ولد الناس، انا كنشرط عليك هادشي، لا ضروري غتشرطي. قال لها حاجه، كاينه شي مراه داخله هكاك، انا نهار كنشرط عليك اسيدي هاد الشروط باش نكونوا واضحين، ماشي حتى حاجه تدخلوا تزوجوا عاد تولوا في المشاكل. النهار الاول كنفرشوا داكشي. شنو كتشرطي عليه النهار الاول؟ حتى حاجه. حتى حاجه، يعني اللي دارها هي هذيك؟ لا. ايوا هي، وراه حنا دابا كنهضروا فيه. واش ما كتعرفوش تعبروا؟ المهم ما يكونش كيكمي، ما يكونش كيشرب، ما يكونش كيخرج في الزنقه بالليل، ما يكونش ليا صحابو، يعني يبقى غير في الدار ويخدم من الخدمه للدار. لا بغى الخروج نخرج انا وياه. ما يخرجش؟ كيفاش ما يخرجش؟ مال هو عنده سميتو ولا؟ زعما ما يخرجش مع صحابو ولا شي حاجه، يخرج معايا. ايوا صافي، لبسي قشاب glamour وجلسي. اه. لا، غير ماما دخلات قلت لها ما تبانيش. اييه. صافي. واخا، قلتي ما بين 26 28، ياك؟ واخا سي ظريف، طلعنا شي راجل معقول ما بين 26 و 28 عام. شكون اللي عنده ما بين 26 عام 28 عام يكتب مهتم؟ بسم الله، يلا، اللي غيطلع هو اللي مهتم بهاد البنت. ما مهتمش ما تقبلش عليا هنا، انا كنقولها لك، ما تقب ما نشوفكش. طلع انت. حيدي يدك من التليفون، ما تبقايش تزعزعي، راه كتزعزعي ليا راسي وراسي راه ضارني. قول لي دابا انت ما كتقنطيش في الدار؟ ما كتخدمي ما تقراي ما كتلفي في والو؟ فاش كدوزي اوقات الفراغ ديالك؟ في الدار. شنو تديري؟ شنو 24 ساعه اش كديري فيها؟ كنبقى ناعسه، يلا فقت. صافي، عن النعاس والماكله و كابينه، صافي، كاين والو؟ مزيان، السلام عليكم. السلام عليكم الفقيه. دير الكاميرا اخويا. اسيدي. السلام عليكم الفقيه. شحال في عمرك؟ 28. مسح الكاميرا وحط التليفون. اشنو سماك الله؟ محمد. محمد، شحال في عمرك؟ 28. دوي. 28. قر ها. 28 الف. يا انت هبطي التليفون ما كنشوفوكش. محمد 28 عام، ياك؟ اه. شحال في عمرك؟ 28. 28. في ساكن؟ في اسبانيا. في اسبانيا. قول لي، فايت مزوج؟ لا والو الفقيه. مطلق؟ لا والو. كتعرف شي وحده؟ دوي. لا والو دابا. جاوب. الحمد لله. ما تكذبش. لا والله ما كنكذب عليك دابا. كدوي معاك شي وحده؟ كتصيفط لك شي وحده؟ دايره بك شي وحده؟ لاويه عليك شي وحده؟ لا، كنت كنهضر مع وحده واحد الوقت، ولكن ما تمش الله. اشنو كنتي تقول لها؟ شنو كانت تقول لك؟ ما تكذبش عليا. عمرها قالت لك حبيبه؟ جاوبني. شنو؟ عمرها قالت لك حبيبه؟ جاوبني. لا والو، كنا كنهضروا لا كان شي حاجة د الحلال، ولكن احترام. Final، ولكن والله الا ربي ما كملش. قول لي اش كدير في حياتك؟ شنو كتخدم؟ انا فين كارغو ديال كاريفور. شنو هو؟ Chef في الكاريفور. كتكمي، كتشرب، كتنفع، كتغبر؟ قولها. والو، كنت كنكمي الكارو. ما تكذبش عليا، الله يرحم لك الوالدين. والله ما كنكذب عليك الشيف. ما كدير حتى حاجة في فمك خايبه؟ لا والو، حاشا. كتصلي ولا ما؟ ولكن بزاف هادي. كتصلي؟ اه. محافظ عليها مزيان؟ اه، ولا كان العباية عندي تماك. قول لي، انت ولد الناس ولا ولد الحرام؟ جيني من الخر. لا، حاشا حاشا الفقيه. قولها. ولد الناس. اكد. ما يكدرش. هاد السيدة اللي غتكون معاها في حياتك ما غتظلمها، ما غتضربها، ما تاديها؟ لا، حاشا حاشا، عند كل شيء، انا عندي خوتي، عندي. مرتك كيفاش غتعامل معاها؟ مرتك كيفاش غتعامل معاها؟ جاوبني. بالاداب، كل شيء لابد، لازم بنادم عنده خوتو، عنده الميمه ديالو، obligé الاداب هو الاول. يلا شوف، هضر معاها، انا هنا الوسط بيناتكم. ما تقل على الحياه، ما تقل عليك الحياه، صافي؟ صافي. يلا هضر معاها، تفضل. السلام عليكم اختي، لاباس؟ وعليكم السلام. انتينا منين اختي؟ انا من الرباط. ساكنة في المغرب، non؟ مم. متشرفين. وشنو ديك الشي صورة؟ ما تضحكش. والعائلة ديالك تماك في المغرب حتى هما؟ اه. الله يكمل بالخير. امين. عندك العائلة في اوروبا ولا ما عندك؟ لا. ما عندكش. كنتي متزوجة ولا؟ لا. اولا كاين شي شروط، سمعت الشروط ديالك وهداك الشيء. انا الحقيقة كتجي المغرب انت؟ ما كان انا من الخدمة للدار، عندي العائلة ديالي هنايا. شي مرات كنخرج مع صحابي هيدا القهوه، نشربوا قهوة هيدي، ولكن من تماك الفوق كيف قلت الفقيه انا بزاف هادي شي ملي كان عندي 22 23 كنت كنخرج كنكمي هادي، ولكن دابا ربي. الحمد لله. انت عندك شي سؤال؟ عندك شي؟ كتجي المغرب؟ هم؟ كتجي المغرب ولا عندك العائلة تماك؟ لا، عندي هنايا، عندي تماك في المغرب، عندي خوتي. الله يسهلك. هنا عندي خوتي، عندي الوالدين ديالي. مش كان عندك في سنين قلت لي 4000 فقي. الو. السيدة ديالك هربت. اه، هربت. طلعت هي. السلام عليكم. كاميرا ديال. السلام عليكم. غتزوجي؟ لا، ولكن عندي غير سؤال، كلمة واحدة. مرحبا. عرفت بنت الناس، هذا ال live ما كنناقشوش فيه مواضيع، ما كنناقشوش فيه قضايا، ما كنعطوش فيه الاراء ديالنا. هذا ال live كيطلع ليه اللي باغي يقدم النداء بالزواج، بس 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 بس. اللي طلع يقول لي نقول كلمة ولا نعطيه راي ولا، ده غيهبط، كيكون كما كان نوعه. واضح؟ السلام عليكم. الو. يلا، اللي باغا تطلع دير نداء ديال الزواج تكتب لي مهتمه، ولا طلعني ولا انا تغريتي. لا، ماشي مسالة ديال التغريت، مسالة ديال التنظيم، مسالة ديال ال live منظم في قانون منظم. من نهار بديت ال live انا هكا داير صارم في برنامجي، عندي ساعتين ديال البرنامج ما يتكلم فيها مع حتى شي واحد. كيطلع الانسان كيدير نداء زواج، ما تهضر. انا تندير مثلا وحده كدير الطبخ وطلعت وحده قالت لها بغيت نهضر لك في حكا راه نهار ثلاث غتصب الشتا، في ماذا ستفيدها هي وهي كدير الطبخ؟ هي بغاتك تشاركها الطبخ، فهمتي؟ حنا. كنهضروا في موضوع الزواج، نبقاو فيه. اللي غيدير النداء ويديرو. ما تقول لي ندير نقول لك تصريح ولا نعطيك رايي ولا لا، ما طلبتوش منك، واش فهمتي؟ فنتعلموا نكونوا منظمين. العالم المتقدم تقدم بالتنظيم ديالو. السلام عليكم. السلام عليكم. اجي واحد ال bloc انت، هو واحد ال bloc مخير. اللي باغا تزوج تكتب لي مهتمة ولا طلعني. السلام عليكم. وعليكم السلام، كداير بخير؟ اختي فايته طالعه معايا؟ لا. اسميتك؟ اكرام، كنسكن في كازا، عندي 21 عام. اكرام ما عندكش ال réseau. قلت لك اكرام عندي 21 عام، كنسكن في كازا. قلت لك ما عندكش ال réseau. علاش بدنا اللي باغا تزوج تكتب لي مهتمة ولا طلعني. شعل الضوء. كيف تينا؟ لاباس عليك؟ بخير؟ واش باغا تزوج ياك؟ بلاتي نجلس. لا يسمح لي، صبر معايا السي رفقي الله يجازيك. كيف تينا؟ لاباس؟ برد السي رفقي والله الا ما كيجي معاك العصب، ما تخليهمش يستفزوك. تينا والله الا لا ولد الخير. بلاتي نزل التليفون. واش باغا تزوج ياك؟ السي رفقي. اسمك الله؟ رشيده. رشيده، شحال في عمرك؟ 27. ما فهمتش كنت باغي ديري انت دابا. ها انا السي رفقي. واش كتلتمي ولا شنو؟ لا السي رفقي بالحق حشمانه شوياش. الا كنتي غتحشمي من احسن ما تطلعيش. لا لا انا معاك. مادام طلعتي ما بقاتش حشمه، انت ما طلعت اللي عطا الله عطاه. كون غتحشمي الا فك الحشمة ما غطلعيش من الاول، واش فهمتي؟ لا السي رفقي عندك الحق. لا ما تحشميش. شوف لا انت عندك الاختيار، حنا ما كنطلعوش شي وحده بزز. الا شفتي راسك ماشي هي هذيك هبطي راحة ديالك. اختنا ولد الناس وكيطلعوا معاك ولاد الناس وبنات الناس، انا تشرف لي اللي نطلع معاك. مرحبا اختي، راه راسي وعينيا، مرحبا بك. قولي لي رشيده شحال في عمرك؟ 27. 27. فين ساكنة؟ طنجه. طنجه. فايته مزوجه مطلقه؟ لا السي رفقي. عزبه. ها؟ اييه السي رفقي. واش كديري في حياتك؟ انا sage-femme مولده. شكون كتولدي؟ كنولد النساء الحوامل، sage-femme. الحوامل؟ مولده قبله. ما فهم. واش شي طبيبه؟ لا ماشي ماشي طبيبه، مولده sage-femme comme matrona. كيفاش كتولديهم في الدار ولا؟ لا كنولدهم في ال clinique. اذا طبيبه. لا ماشي طبيبه، زايدة على ممرضة. الولادة الطبيعية، انا مختصة في الولادة الطبيعية. انت اللي كتجبدي الدري من ياها السي رفقي. ولكن يعني شوف انا نقول لك، ملي كتكون السيدة وصلت للوقت الولادة ديالها وغتولد طبيعي ماشي بال césarienne، انا كنتكلف بيها. زعما انت كتولديها طبيعي ماشي كدير العملية. طبيعي، كنشرح لها كيفاش تزحم، الطريقة الصحيحة، بسم الله، وكنذكر الله، وكنعاونها شوية في الكريشه ديالها، وكنمدها مرة على اليمين مرة على الشمال، الا كانت محتاجه الاكسجين الدواء ديالها حتى كيسهل الله. تقريبا اشنا هي اصعب ولاده غتولديها وبقيتي فيها الوقت بزاف؟ اصعب ولاده هي ملي كتكون الام عندها الحوض صغير وهي كتقول لك انا déjà والده طبيعي وكتبغي تولدها طبيعي شوية، خصك تقطع شوية اولا كتشرق، خصك تقطعها باش كتخيطها معاود، كتبقى لها الخياطة معوطه. يعني وسير كلشي بالاجر، راه هذه سنة الحياة. وانتينا راجل كتعرف شنو بينك وبين الله، كتعرف ان هذا الله يسمح لنا من الامهات. لا يعني épisiotomie طبعا. اشنو كتقطعي؟ وراها سي فقيه هذاك الالم ديال الام. اشنو كتقطعي؟ شوف المكان فين كيخرج الجنين، سي فقيه حنا كنهضروا علميا، هذاك المكان ملي كيخرج الجنين. اشنو هو اللي كتقطعي؟ L'épisiotomie هو هذيك la partie اللي كتكون الاستيك، كتجبد، كتكوبي شوية باش ما كتفزرش الام. والله يسمح لنا من الوالدين السي فقيه. شو حنا كنهضروا علميا، راه علاش الام ربي كيغفر لها الذنوب ديالها، كيغفر لها ربي الذنوب ديالها، علاش هي كتألم كتخرج فحال اللي عادك خلقت بلا ذنوب. تخيل معايا كتفزر وما كتحسش مسكينه بالتقطيع ديال اللحم، تقوت راه العطا من النخاع الشوكي كيرجع باش ديك الراس ديال الجنين سبحان الله العظيم كيخرج. اي والله السي فقيه الله يسمح لنا من الوالدين. لا قلت لك زعما شنو هي الحالة اللي زعما بقيتي فيها بزاف ديال الوقت؟ شحال تقريبا بقيتي تقريبا ديال الوقت؟ شوف هي بعمارة الحالة اللي صعيبة، هي كتكون الام فيها الزحايم وكتصل واحد اللحظة ما كيبقاوش فيها الزحايم، كيخصك تعاونها بالدواء. شحال ديال الوقت بقيتي فيها تقريبا؟ اكبر وقت بقيتي؟ اطول وقت تقدر توصل حتى 8 ساعات السي فقيه، والام كتالم. وشحال من ام ما كتقدرش تصبر، كتقول لك صافي انا عجوزوني عملية مابقاش عندي الجهد. دابا الواعره في هادشي كامل هو دير الام كدير هادشي كامل، في الاخر كتلاقاه لوبيا. والله يهديهم، الله يهديهم، الله يهدي هاد الشباب الامة السي فقيه. اي والله هادشي صعيب اللي رجعنا كنشوفو في المجتمع. دعي معاهم السي فقيه، راه دعي معاهم، تينا رجل طيب. الله يهدي بنات الامة وشباب الامة، الله يهدي الجميع، الله يهدينا السي فقيه. قولي لي انت هذه الخدمة ديالك؟ هذه هي الخدمة ديالي السي فقيه. الحمد لله ما كاين حتى لا بليه لا حتى حاجة. لا اللهم لك الحمد، الحمد لله. كتصلي؟ الحمد لله، الله يثبتنا. هاكاك. وانت باغا تزوجي؟ والسي فقيه ضروري، يا سنة الحياة، واخا الانسان يوصل فيه ما وصل خص ضروري الفطرة، خصني حتى انا نكون ام. واخا شحال خصو يكون في عمره تقريبا ما بين وبين؟ يكون عنده ما بين 35 و 45. بالحق يكون ولد الناس، يكون ولد الناس، ما يكونش يطماع ولا كيكذب ولا نصاب. ولكن كاين شي وحدين قالوا لي انت راك مزوجه. ايوا لا يطيح علينا شي بطل. ايوا راه قالوا لي الناس، قالوا لي السيدة راه مزوجه. ايوا حسبي الله ونعم الوكيل، حتى مع السي فقيه غتبعوني، ما عندي زهر السي فقيه، هذا هو مكتب ديالي. شي كيقول لي لا حول ولا قوة الا بالله. واش انت مزوجه؟ وماشي مزوجه السي فقيه. حلفي بالله. لا ما نحلفش بالله. هابطين على زور امك. يجي راجل كيشنق عليا شي نهار نولي انا في المشاكل. سيدي انا مزوجه نولي انا في المشاكل انا وياها. الزمر الكحل. سيده مزوجه وعندها ولادات ونولي انا في المشاكل. لا حول ولا. اختي واش ما كتحشمي ما كتمرقي؟ ما فهمتش انا والله ما فهمت. حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. طلع شي بنت الناس، طلع شي بنت الناس، طلع شي بنت الناس. السلام عليكم. سلام. ديري الكاميرا ديالك. مرحبا. فالنتينا grazie. السلام عليكم. وعليكم السلام. شكون اللي صيفط هاد الحوته؟ فالنتينا ياك؟ قولوا لي الخوت. جاوبوني. فالنتينا grazie grazie. اسمك لا؟ مالك. مالك. مالك حطي التليفون وجلسي. مرحبا. فالنتينو grazie mille. اسميتك؟ مالك. مالك شحال في عمرك؟ 19 عام. دوريني شوف الضفيرات. بارك الله، زوينين جاوك. ام زيرو شكرا، جاوك زوينين تبارك الله. شكرا. مالك شحال في عمرك؟ 19 عام. 19 عام. فين ساكنة؟ مكناس. عمرك تزوجتي؟ Jamais de la vie. لا، ما عمرك ما تزوجتي ياك؟ لا، عمرني تزوجت. عزبه؟ شنو؟ ضروري. شنو اللي ضروري؟ زعما عزبه. انت يا فايته طلعتي معايا؟ لا، jamais. هكاك. اش كديري في حياتك؟ يلا شديت الباك ديالي، يلا شديت الباك ديالي. شديتي البكالوريا ديالك، بشحال شديتيها؟ شديتها ب 12. تبارك الله تبارك الله، ما شاء الله، برافو عليك. كتقراي مزيان؟ آه. سوليني واش كتقراي، سوليني واش كتقراي مزيان. كيفاش؟ سوليني، قولي واش انا كنقرا مزيان. كتقرا مزيان؟ لا، انت سوليني على راسك. قولي لي واش مزيان. الدمياط الا كتقراي، واش جايبه 12، جايبه 12 وكتسناني نقول لك كتقراي مزيان. والمهم المهم. المهم خديتي، هذا هو المهم. قولي لي اش بغيت نقول لك، كتكمي، كتشربي، كديري الشيشة، الكارو، المعجون، شقوفه؟ لا لا، الله يستر. كتصلي؟ حتى حاجه، الله يهديني، كنقطع. كتقطعي. وهذا السيد اللي باغا تزوجي به شحال خصو يكون في عمره تقريبا ما بينه وبين؟ ما بين 28 حتى maximum 35، 36. ما بين 28 35. واخا، وشنو هي المواصفات اللي بغيتي في هذا الراجل؟ يكون ولد الناس وبرزقو يقد بيا، طويل عليا وزوين وصافي، ويحترمني وداكشي. صافي. شحال قلتي العمر؟ ما بين 36، لا، ما بين 28 حتى 36، 37. شكون اللي عنده ما بين 28 36 ومهتم بملاك تبارك الله؟ ما يكونش في المغرب. فين بغيتي يكون؟ في زيمبابوي؟ Je suis mon frère. Je suis mon frère qui est en Zimbabwe. Il est très beau. ما يكونش في المغرب. وفين خصو يكون؟ المهم في شي بلاصة. فين؟ ساحل العاج؟ فين خاصو يكون؟ كنتي ماشي في المغرب، فين؟ في الجزائر، في تونس، في ليبيا؟ لا لا، في شي موريتانيا؟ أوروبا، فين غيكون؟ المهم في اوروبا ولا المهم في اوروبا ولا شي بلاصة. في اوروبا. المهم ولا شي بلاصة، المهم برا المغرب. السعودية؟ C'est pas grave. وعلاش بنيتي في المغرب؟ هذوك اللي في المغرب نقددوهم، نديروهم كرداس، شنو نديروا لهم مساكن ما يتزوجوش؟ انا ما تيعجبنيش المغرب، ما كيعجبنيش زعما. وعلاش جالسة فيه؟ لا، ما جالساش، كنمشي وكنجي عند خوتي. فين كتمشي؟ السعودية، خوتي مجوجين ثلاثة. انت دابا فينك؟ في المغرب، غنمشي الشهر الجاي. وعلاش ما مشيتيش تتي نهار؟ حيتاش يلاه شديت الباك ديالي، كنت كاسه مع والديا. علاش انت منين انت ما عجبكش المغرب كنتي تعربي تاتي داك النهار، نهار السبت كنتي تشدي معاهم الصف؟ لا لا، مشي ان شاء الله بعزي بقرايتي. ها اللي ما بغاش المغرب يخرج يمشي يقود منه. المغرب بلاد الشرفاء، بلاد النزهاء، بلاد الخير، بلاد الكرام، بلاد الخيرات، بلاد الارزاق، بلاد الحفاظ القران، بلاد الناس ولاد الناس، بلاد الخير وبلاد الكرم وبلاد الجود. التاكل تيخرج لزبور امك من نيفك. هذيك الحالة اللي داروا ذاك النهار، دوك كيتلاحوا في البحر وكي بحال عندي زبور امكم، عندنا حنايا كدريك الرخص، بحال حنا عندنا الجوع. الله ينعل طباصل امكم في هذا النهار. راه دمي سناني عليكم لوبيا يا ولاد الكلاب يا الشياطين. حنا بلادنا كيجيو لا منين؟ القول كيجيو عندنا يسكنوا، الخليج كيجيو عندنا يسكنوا، طاسيل باباه الكلب بنادم فين ما كان. في ميريكان تيجي زابور مو يجي عندنا المغرب تيبقى ياكل ياكل تيخرج لي من نيفو. وانتم يا تريكت الرخص غاديين كتجروا اسبانيا، الناس كتكرفص في الكامبوات، في الفريزاو، في البعويده، وفي القرعة. في خيزوه الناس كتحفر وكتغرس، الشمس لاصقه لك عند قاعك النهار كله على ود 50 ولا 60 درهم، 5 اورو 6 اورو اللي يعطيك ولا 4 اورو. تمشي تجري وناعس في الزناقي والشتا، ويشدك واحد يغتصبك يقول لك ما عندكش الوراق، اجي ندير لك اجي نفعل لك، وتسكتي وما تدويش وتعطيه. ضروري خاصك تعطيه، وغيغتصبك وينعس معاك وباش يخليك مسكنك معاه، خليك تدل. الحمد لله، الحمد لله على بلادكم، الحمد لله على نعمة الأمن، الحمد لله على بلادكم، الحمد لله على بلادكم، بلاد الخير وبلاد الكرم. فالنتينا grazie، الحمد لله. وكونوا من الشاكرين، كونوا من الشاكرين. اجي اجي اجي، الله ينعم زبور امك. اجي عاوده عاوده عاوده، بغيت نهضر معاك. عاوده عاوده عاوده، صيفط عاوده. الله ينعم الحزاق تاع ابوك، ضرك هضرتي، ضراتكم قعرتك، قعرتك هضرتي، الهضرة ديالك كتقعر وراه كتقعر، حيت هذا هو الواقع. وصلتوا صوره مغالطة على بلادنا، على المغرب. المغرب بلد الكرماء والشرفاء. ما عجبكش الحال ضرب راسك مع الحيط، واللي ما عجبوش المغرب يخرج يقود منه. المغرب ما شادكش بزز. شرف لك تكون مغربي، وشرف لطاسيل باباك الكل تنتسب الى عائلة المغاربة والمغارب. شرف ليك دورها بفمك بالسمن والعسل. اللي جالس في ديك البلاد بالنفاق يخرج يقود علينا، ما عندنا ما نديرو به. المغرب براء منك. سمعتي؟ واحد قال لي يجي يجلس فيه، انا ما تزاديتش فيه، انا ماشي، انا كنت تزاديت فيه، انا تزاديت في الطاليان وتزاديت في اوروبا اللي الناس كتحل فيها فما اوروبا والطاليان، ومع ذلك خليتها وهبطت المغرب كنحفظ القران وكنقرا وقريت في المدرسة وخليت وخدمت وما خليت وشاركنا في مسابقات ودرنا المغرب كامل، ولكن انا ساكن هنا، عندي ورقية هنا، عندي امور هنا، انا من مواليد هذه البلاد، انا ماشي جيت ليها. ولو كنت زاديت في المغرب اقسم بالله ما نخرج منه، ناكل فيه خبيز اميها والله ما نخرج، وما نبين صوره مغالطة على بلادي. ولو تكون بلادي فيها شي مشكل نحلو بيناتنا، ما نديروش ديك الشوهه اللي درتو داك النهار، يا الدلال يا الرخص، يا زبابر امكم الكلب، درتو بحال طاسيلة باباكم الكلب، عايشين في غينيا الاستوائيه ولا بحال عايشين في ما، والناس عباد الله، الناس عايشين عباد الله في اش كيقولوا لها ديك ناميبيا ولا اش كيقولوا لها، اش كيقولوا لها ديك سميتو عليها اللي عندهم المجاعة سميتهم اثيوبيا. الناس كتموت بالجوع، الناس كتموت. ما عمري شفت شي واحد دار هذيك الحالة، كياكلوا الناس غير الماء والطحين، الماء والطحين، كنا كياكلوا الماء والطحين. الصومال الصومال الصومال. اجي لزبور امك تياش، اجي الله ينعل امك الوالدين بنت الحازقه، bloque bloque، الله ينعل امك الوالدين الحازقه. الصومال كياكلوا الناس غير الماء. واحد قال لي كتلحس المغرب، انا كنلحس المغرب وكنلحس بلادي وكنلحس الوطن ديالي وكنلحس النظام ديال المغرب وكنحس وملكنا وكنلحس اللي خدامين معاه وكنلحس الوزراء والبرلمانيين، كنلحس انا كنلحس وكنشرف ليا نلحس. المغرب ديالنا هذاك نفتخر به ونلحس كما بغيت، وما عجبكش الحال خبط راسك مع الحيط. بلادنا هذيك تاج فوق راسنا. انا عارف هذا الكلام كيضركم، ولكن انا هذا الكلام غنبقى نقولو تنموت. سمعتي؟ غنبقى نقولو تنموت، لان هذا هو الواقع. هذيك البلاد الحمد لله بلاد ديال الخير، اللي كيدخل لها بنادم جيعان تيخرج منها شبعان. العيان في الاحياء الشعبية واكل وشارب. هذيك المشكلة اللي في الزنقة في الاحياء الشعبية كتلقى وجهها كدوك بالماكله، ها الكفتة ها الحوت ها السردين ها السردين كواري، واكله طالعه واكله عطا واكله. مشه عندنا في الدرب في درب السلطان في الاحياء الشعبية، تنقولش كان الطبقات اللي غنية، غير في الاحياء الشعبية كتلقى وجهها قد القرد، تهضر معاك تعضمك من قصيتك. ويجي واحد كيجري وكيتلاح في البحر والغوات وحكا ما حكا وخصنا نهاجروا وهاد البلاد ما بقى فيها. ماشي لديك الدرجة. الا عندنا واحد الخصاص في التعليم ولا في الصحة ولا في المستشفيات، هذاك امر طبيعي، ولا في الخدمة ولا كذا، كنحلوها بواحد الطريقة بالتي هي احسن وبالطريقه ذكية ورقي. الانسان خصو يكون راقي في العقل ديالو، في التفكير ديالو، في مناقشته المسائل اللي خصها اعاده النظر فيها بالتي احسن، بالعلم، بالقرايه، ماشي بالتهرطيط وبالتهرطيق والتهرنيق وقلة العلم وقلة القراية والجهل، ونايض كتغوت هنايا والاخر هاز مو فوق كتافو، تقول تابعينه ب mitrailleuse، تقول تابعينه بال F 16 غادي يتيروا فيه. اويلي يا عيب، اويلي اويلي اويلي، شبعتو قسما بالله الا شبعتو، عمرو لكم الركابي، شبعتو بسطيله وشبعتو لوبيا وشبعتو عدس وشبعتو اللحم بالبرقوق وشبعتو طواجن. شمن كي طاجين اللحم، شمن كي طاجين المعزي، شمن كي طاجين البغلي، شمن كي طاجين العجلي الغنمي، ها الدجاج محمر، ها الدجاج في الفران، ها les quiches، ها الكيش معمر، ها اللي فيه الطون، ها اللي فيه الكفتة، ها اللي فيه الباكور الكحل. شبعتو، عمرتو البطون باش تخرجوا وتدافعوا على بلادكم وصوت بلادكم تبقى زوينة. والحمد لله زوينة بلا باي واحد، الحمد لله. ديك البلاد بلا ما تهضر فيها انت ولا نهضر فيها انا ولا شي هضر، تتهضر على راسها. الحمد لله راهم جاو الناس داو ما يعاودوا لا في كاس افريقيا، وغيجي كاس العالم وغتشوفوا الناس كيفاش غتمشي تهضر على المغرب. وشوفوا هنا غير الطاليان، شي طاليان كاس افريقيا اللي نظمنا، شو الطاليان كيفاش هضروا على المغرب. يا الرب العالي، شو طاليان يا عباد الله، قال لك شوارع كاينين في المغرب والله ما عندنا حنا في طاليان. ها هما انا ساكن في طاليان، كاينين شوارع هنا محفره ما تدوش منها. يلا اقسم بالله العلي العظيم انا ساكن في هذه البلاد، كاينين شوارع هنا محفرين والله لا دزتي فيهم. راه الناس اللي في طاليان يقولوا لكم ماني كنقول شي حاجة غريبة. اقسم بالله الى المغرب شوارع احسن من هنا باتساع وتبارك الله ومبهج وبالضوء. هنا l'autoroute هنا في طاليان ما كاينش فيها الضوء، في المغرب فيها الضوء. هنا كتمشي في الظلام، l'autoroute كتخلص زبالة الفلوس وما كاينش الضوء، كتمشى في الظلام. يلا الا ما كنتيش كتشوف مزيان دخل شي واحد. ايوا الناس في طاليان يقولوها لكم. يلا هبط عيش المغرب. ويا الحمار يا البغل يا الكاروش، راه قلت لك انا زايد في الطاليان، واش انت زايد في واحد البلاد؟ انا وكل شيء عندي هنا، انا عندي كل شيء هنا. واش انت حمار؟ انا كنهضر على اللي زايد تم وراقي تم. انا والدي هنا، عائلتي هنا، مراتي عيالاتي بجوج هنا، خدمتي هنا، اموري هنا، المشاريع ديالي هنا، فهمتيني؟ ما املاكي كلها هنا. اش غندير في المغرب؟ المغرب غنهبط لي مثلا سفر ولا هذا ولا عطله ولا كذا، ولكن عندي كلشي هنا. تقول لك لي زيد انا في المغرب، فهمتي؟ وان ما غنجلسش في المغرب غنهضر زوين على بلادي، اقل شيء هو غنتحلى بالاخلاق الطيبة ونهضر على بلادي بما فيها. على الاقل ما نكذبش بحال هذوك اللي خرجوا داروا ديك الحالة، كذبوا، بغاو يوصلوا صوره مغلوطة على المغرب. والمغرب ماشي بحال هكا، المغرب بلاد الخير، المغرب بلاد الخير. هذوك الناس اللي هربوا بديك الطريقة وكأن المغرب ما عرفتوش كي يقتلوهم ولا كيذبحوهم ولا كياكلوا ولا جايعين ولا ما، وانتم كلكم واكلين اصاحبي. وغير الطلابات عندنا في البلدية في دار السلطان ما تعطيهاش درهم تصرفق امك طيح الارض. هي طلابه عباد الله، غير الطلابات عندنا في البلدية في الصماط في دار السلطان، طلابه وجه كل وجه هي وجه، عرفتي يديها قداش، عاد خباطات الضربة بتصرفيقه تنعس الارض. الخير موجود. هذيك الطلابه الاخرى وجهها قدوك بالماكله وتجي ديروا ديك الحالة. احشومه صاحبي، عيب وعار كاع. واخا يكون هذا المغرب كيشدكم ومعري لكم السواوي ديالكم كيصرفق فيكم كل دقيقة، امالكم اصاحبي، امالكم اصاحبي. الا كاين شي خصاص ما كاينش شي بلاد. اجي تانا، اجي اجي، هاك واحد ال bloc على ضوء قلب على راسك. الا كاين شي خصاص في البلاد ماشي مشكل يكون الخصاص هذا، ماشي مشكل، ولكن ما كاينش شي بلاد في العالم ما فيهاش خصاص. ما كاينش شي بلاد في العالم كاملة، كل بلاد عندها واحد الخصاص. ولكن اللي خصكم تعرفوا الشباب الشابات، راه ما يمكنش بلادك غتزيد لقدام وانتم عندنا واحد الجيل ديال الدريات اليوم اللي ولات كتفكر عا في مصاصتها. تهضر معاها تقول لي شنو هو التطلع ديالك، تقول لك باغي نفخ مصاصتي. دابا هاد النوع ديال الجيل اللي طالع اليوم، واش بالنسبة لك انت غيزيد البلاد قدام؟ راه واش نتوما بغيتو الدولة دير لكم كلشي؟ واش انت تتسنى من الملك يدير لك كلشي؟ واش انت غتسنى من الملك يدير لك كلشي، يلبي لك طلبه؟ واش الملك مسالي؟ واش الملك غيدير لك كلشي؟ راه ما يمكنش. راه الدول اللي تقدمت في العالم ما تقدمتش بالملوك ديالها ولا بالرؤساء ولا الى غير ذلك، تقدمت بالشعب ديالها. الشعب ناضي واقف كيعاون الرئيس ولا كيعاون الملك ديالها وتيساند الدولة وتيعاون ب ب ب ب ب ب يعني شنو نقول لكم، ب la discipline ديالو، ب la discipline، بالاحترام، بالاخلاق، بالرقي، كيعاون كيساند. ودابا دخلنا عليكم بالله، نهضروا بالواقع. نعطيو مثال، كيجي العيد الكبير مثلا، الحواله، شكون اللي كيغلي علينا الحولي؟ الملك؟ ها جاوبني، شكون اللي كيغلي علينا الحولي؟ بن كيران. شكون اللي كيغلي الحولي؟ اخنوش. شكون اللي كيغلي الحولي؟ ماشي غا خوك واختي، غا ولد ضاويه، ولد طامو، ولد علاله، ولد بيناتنا، غير حنا بيناتنا اللي كنغليو على بعضياتنا. ويجي داك الشناق ياخذو عند الكساب، يشريه من عنده ب 3000 ويبيعو للفقير ب 7000 درهم. شكون اللي كيزيد على بعضياتنا؟ حنا. شتي كون نطلق شي سيدنا الله ينصر، كون طلقنا لبيناتنا، الى شي ياكل شي، الى شي يقتل شي، الى شي يقطع الراس لشي. دابا تخيل معايا حنا في اللايفات، انت داير ال live ديالك، بنادم ما مادي، ما مقرب ليه، ما ضارو، ما مكلم فيه، ما حط صويرته، ما داوي فيه، وهو راه غيطرطق، حط الشوكة هنا، جيت درقه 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 واقفة لهنا من جهتك. علاش؟ ما عرفتش. ما نعسي ليه مع مرته، ما نعسي ليه مع اخته، ما عندك به صله، ما كتعرفو، ما حتى شي حاجه. شنو هو اللي غيخليك يسب ويعير ويعاود ويتكلم فيك ويهضر فيك ويسبك؟ المرض. بنادم مريض. راه كاينه امراض نفسية تراود بزاف ديال الناس، ولهذا ما تجيش وتهضر على الدولة بزاف، على امك الدولة وبزاف على امك الملك، فهمتي؟ خاصك انت من نفسك تنقي، نوض تنقي الخيخ اللي في عقلك وتنقي الخيخ اللي في القلب ديالك وانت تتبدل، لان الله تبارك وتعالى قالنا في القران: ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. الانسان الا بغى البلاد تزيد، خصني نتغير انا ويتغير انت والاخر يتغير، ماشي تهضر في الاخر. ويا زبور مك، غير انت راسك. انت ما تهضرش في عباد الله، لا حق لك تكلم في الناس. هضر على راسك، قول انا شنو كيخصني، شنو اللي ناقصني، اشنو اللي خصني نصلح فيا. ماشي انا حمار بغل مكلخ، حمار فاسد فاسق زاني حيوان، فيا كاع المواصفات الخايبه، وكنهضر في واحد الانسان اخر كتقول لي كدير وكتفعل وكترك، وانت يا ولد الصالوباره شكون اللي غيصلحك؟ هذا هو الاشكال اللي ولينا فيه، كنناقشوا الناس ولكن حنا نفوسنا ما كنناقشوهاش. الشيء اللي خلى البلاد كتهبط، بزاف الحوايج هبطوا وغنبقاو غاديين وكنشوتيو، وفي الاخر كنجيو كنهضروا. كيجي واحد كينعس مع 6 الصباح مع المدن ديال الفجر، وكيفيق مع 6 العشية وكيشعل الجوان، كيفطر مزيان، كيضرب محراشه، كيمشي عند مول المحلبه تيقول ليه دير لي محراشه، حلها، دير فيها جوج كيريات، جوج كيريات، دير فيها جوج كيريات، ودير فيها 5 درهم ديال لانشون وفرماج احمر، ودير فيها كذا وكذا وكذا، ودير لي واحد العصير كبير ديال l'avocat. تيضرب داك العصير ديال l'avocat وتيضرب ديك المحراشه كاع، كيتبعوا جوان وتيبدا يربرب، الله ينعل هذا، ويبدا يسب، ويبدا يسب في الملك، ويبدا يسب في البلاد، ويسب في الدوله، ويسب في المسؤولين، ويسب في هذا. انت شنو درتي بالمقابل؟ لا شيء. اش كدير انت؟ دورك في الحياة اش كدير؟ دورك في الحياة اش كدير؟ كدير حاجة وحده، كتاكل وكتخرى. دورك في الحياة مستهلك فقط، تاكل وتجلس في الكابينه البلدية وتخرى. ومني كتسالي هادشي وكتكمي جوان، كتخرج تسب في عباد الله، تسب في الملك وتسب في الدولة وتضرب في المقدسات. ذلك هو مبلغك من العلم. راه كي ريكوردي، اللي بغى يريكوردي ريكورد. انا كنقول كلام الحق، ال live ديالي كله record. انا ما كيشوف اي كلمة كنخرجها من فمي كنضرب لها 100,000 حساب. ارتاح، التجربة في ال live ديالي ديال 20 عام، اكون هاني، فهمت؟ يعني الا بغيتو البلاد تصلح، ماشي نخرجوا نشوهوها في العالم بالكذوب بالبهتان. واه واه، يلا نخرجوا، يلا نهربوا، وحنا تحكرنا وتحكر. جلس الله ينعل زبور امك، جلس. ما هادشي ما داروش حتى غزة مساكن اللي كياكلوا العصا كل نهار، فلسطين مساكن كل نهار كياكلوا العصا وما كيتكلموش في بلادهم قبيح، اللي كل نهار كيتقتلوا وكيتسفك الدماء ديالهم. ما داروهاش ايثوبيا والصومال اللي مساكن كياكلوها الماء والطحين. ولكن شبعتو، عمرتو الركابي، اش منك يا كرعين، اش منك يا تقليه، اش منك يا بولفاف مشوي، واش منك يا طواجن، اش منك يا مروزيه ولا المراقي، تبارك الله بالانواع، الساندويشات والبانينوات والكيشات والبيتزات والعواصر، عمرتو الكروش والمعادي. تخرجوا في الاخر تهضروا في بلادكم خايب. ها وراه اللي ماشي اللي قليل الاصل هو اللي كيكون فيه هادشي. اما بلادي فيها نقص، فيها نقص، ناقشوها والتي احسن. هذا هو اللي بغيت نقول. اخوان، سبحانك اللهم بحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. عملنا سوءا وظلمنا. ما كتشوف السيدة طالعه. كي دايرة الفقيه؟ بخير لاباس؟ حطي التليفون ديالك. الفقيه ما تهبطنيش، الله يخلي لك الميمه الفقيه. ما تقولش غير عاوني غتهبطي. الا قلتي عاوني غتهبطي. لا ما كاينش. شوف سمعي، الا قلتي سمعي، الا قلتي عاوني غنهبطك، حيت البارح عا اليوم في الصباح بقينا حتى الفجر كنعاون واحد السيدة. انا ما عنديش برنامج ديال. سمعي، واش كتسمعي ولا ما كتسمعيش؟ سمعيني الله يرضي عليك. ودابا كتبيني الدري، دابا غنهبطك بحال هكا. اسمع، انا هنا ما عنديش برنامج للمساعدات. عاونا الالاف ديال الناس، ما كاينش شي ولد الزنا تيقولها فينا زوينة. انا ملي كنبغي نعاون كنعاون لله، ما كنتسناش شي ولد الزنا يقول لي عاون هذا ولا هذا. تفهمنا؟ اسمع مزيان، انا هذا البرنامج بيتو برنامج الزواج. ما عجبكش الحال خرج من هذا ال live، من دابا خرج. حنا اليوم حتى مع الفجر وحنا كنعاونوا السيدة. واش انا غنعاون كل نهار؟ واش انا هو اللي كاين هنا في التيك توك؟ ماشي كاين انا، راه الناس كتلعب الجوالات من الصباح حتى الليل، كيضربوا غير على راسهم. سمعتي ولا ما سمعتيش؟ ما كاينش شي واحد كيهضر عليهم. كتجيو حتى لعندي انا اعطيها، انا غنعطي وقت ما بغيت انا، واللي ما عجبو الحال يتعلق في البوله. سمعتي ولا ما سمعتيش؟ انا ما عنديش برنامج المساعدات. ومني طلعي هذه المرة شي واحد يطلع يبغي يقول الناس يعاونوني، ما تبقاوش تبينوا ولادكم صغار. فهمتي؟ هنا ممنوع نبينوا الاطفال، قانون ديال التيك توك ممنوع تبين الاطفال. شنو كتبيني الدري باش تلعبي لي العاطفة؟ ممنوع تلعبي العاطفة. انا ملي كنعاون انا منين نبغي، والرقبة ديالي انا، مش كاين شي واحد يفرض عليا نعاون باش نعاون انا، حيت انا بغيت نعاون، وماشي يوميا، كنديروا مرة في السيمانة. يلاه اليوم حتى الفجر وحنا كنعاونوا السيدة، نعاودوا دابا ثاني، نعاودوا نديروا مساعدات. اذا ما بقاش البرنامج هذا، ولات المساعدات، ما بقاش برنامج زوج، لا برنامج المساعدات. انا ماشي هو ال concept ديالي. ملي كنعاون شي واحد تيقول لك انت كتستغل الفقراء، ملي ما تعاونهمش انت حقار، منين ندير البرنامج لا مزيان، منين ما ديروش لا انت خايب طلاب. عاود لكرك، انا نعاون وقت ما بغيت. سمعتي؟ راه ما كنتسوق لحتى شي ولد الكلبة في هذا البرنامج، كندير اللي قال لي المزاج ديالي. انا طلعت لراسي وطلعت بمجهودي وما طلعني حتى واحد، طلعت انا حيت انا، وحاجه وصلت لها حيت انا. سمعتي ولا ما سمعتيش؟ المساعدات انا كنساعد حيت انا كبرت في الخير وكنعاون الناس كيبقاو فيا الناس، ولكن ما تخشيش فيا صبعك، حيت هذا البرنامج كامل كلشي كيطلب غير على راسو. علاش بالضبط غير الفقيه اللي كتقول لي خصك تعاون؟ لا، انا نعاون حيت انا نهار نبغي. فهمتي؟ هذا هو اللي كاين. اذا هاد السيدة بغات تلعب لي العاطفة بولدها، ما تلعبيش لي بالعاطفه. مني نقول لك لا لا، ومني غنبغي نعاون غنعاون حيت انا. سمعتي؟ سدات مدام اراش بنت الناس بساله كي دايرة، قلالي اللحية، واحد الكمامر ديال الويل هنايا في les commentaires غادي غا مع درتي مزيان ما درتيش نخشي فيك صبعي. الله ينعل بوك الكلب. كون يقرب فيكم الخير، كون يقرب فيكم الخير. غير الالاف ديال الناس طلعوا في هذا البرنامج، اللي مساك اللي مقود عليهم، واللي ما عنده باش يدير عمل، واللي ما عنده دواء، واللي ما عنده، واللي ما عنده. هذا العبد الضعيف هو اللي وقف معاهم. انت اش درتي؟ الله ينعل البوال تاع بوك. هذه راه فايته طالعه بحالك. الظريف بلاتي بلاتي، ملي كون كنهضر بلاتي بلاتي السي ظريف بلاتي. اي واحد طلع في هذا البرنامج اسمع مزيان، كيطلع باش يضربها على راسه. كلهم كيديروا الجولات من الصباح حتى الليل. علاش ما كتمشيوش عندهم؟ علاش ما كيعاونكم حتى واحد؟ علاش؟ سؤال. وعلاش هذا اللي كيعاونكم ما كتقولوهاش فيه زوينة ولو بكلمه؟ علاش؟ انت كتبغي حاجتك عاد تجي تجري وغتاخذ الفلوس، كتضرب الدورات، تعطي بظهرك وتبدا تسبني وتعايرني. علاش انا غادي نتعاون معاك؟ اذا انا فهمت وعرفت. كنت كنطلع الناس يوميا وكيدوروا مع الدار كيقول لك فقيه كيستغل الفقراء كياخذ معاهم وكيدير معاهم وكيفعل معاهم. اذا انا ماشي ما غنعاونش، انا غنعاون، ولكن غنعاون وقت ما قالها لي مزاجي. علاش؟ حيت انا الا بغيت نعاون غنعاون لانني غنبغي نرضي الله، ماشي نرضي واحد الناس بحال شي كمامر. فهمتي؟ الا درتها غنديرها لله ونخليك انت تبقى تغوت بحال الكلب، ولكن باش نديرها بشكل يومي ما عمرها غتحلم ديرها. انا عندي برنامج سميتو الزواج، عجبك الحال؟ مرحبا بك. ما عجبكش الحال هز ال paquetage ديالك وسير بحالك. سدينا الورقة، والمساعدات مرة في الاسبوع ماشي يوميا. نقطه، رجع للسطر. طلع جبد الناس.